تمارين المعدة تفيد عضلة المعدة، مو تحرق الدهون الفوق المعدة. Go. شفتها هاي التمارين اللي خليت لك اياها؟ هاي التمارين فعلا تشد المعدة، بس احنا سالفتنا وين؟ الدهون اللي فوقها الكرش مالتنا شلون نروحها؟ انا اقدر اتدرب، اضخ دم للعضله، اسوي بيها pump، اوصلها مغذيات، okay، بس هي السالفة مالتنا كلها الدهون اللي فوق الكرش شلون اروحها؟ اسمعني، نظام غذائي مناسب لجسمك، لا تحرم نفسك هواية لانه انت ما عندك بطوله، مجرد اكلك شوية تخففه. تمارين مهمة، لازم تتدرب حديد، ولد او بنيه. cardio واستمراريه. هسه انت حاليا تقدر بنظام غذائي توخر هاي الدهون، مستقبلا تصير شوية عنيدة، صعبة عليك، لازم تفوت حبوب، لازم تفوت شراب ومنحفات وغيرها. باكر عقبه من ينترك امرك للسماء وكرشك يصير هالكبرى، لا، ذاك الوقت الا عمليات جراحية، لانه بصعوبة ما راح تقدر، انت انسان ما راح تقدر ابد نهائيا. حافظ على صحتك ولا توصل لهاي المراحل، وخلي يكون ببالك تمارين المعدة تفيد عضلة المعدة، مو تحرق الدهون الفوق المعدة. ودائما انا اقول لك صح وياي وافيدك.